L'IHEC هو مكتب معروف ياسر، وفما برشا عباد مولاي شركات، que ce soit في ال privé ولا في l'étatique، قراو هوني. وقبيله نحكي مع مدام بغدادي، قال لك في ال gouvernement، مش هذا اللي قبلهم، كانوا يوصلوا حتى شي six ministres خرجوا من l'école هذايا. L'environnement de travail هذا اللي هو اللي يعطي les élèves باش يكونوا aussi bons. Donc هذاك علاش احنا on a investi فيهم، on a investi في les chaises باش يبداو يلقاو بلاصة مرتاحة وين ينجموا يقراو وينجموا يركزوا باش يجيبوا des bonnes notes ومن بعد يكونوا عبيد excellents في ال poste نتاعهم. Donc احنا وين نجموا نعاونوا الدولة التونسيه، نعاونوها وقتها l'État il a pas les moyens، كيما هوني في l'IHEC ils avaient pas les moyens pour refaire ال salle هذايا. وفما برشا زاد des événements sportifs، donc في l'HSE مع مدام خوله نعملوا برشا des événements، ولقينا partenaire معانا spécialiste في tout ce qui est sol. والله في الحقيقة اليوم تعرفوا le 12 سبتمبر، نهار 12 سبتمبر، donc رجعنا، الجامعة كلها رجعت. وبالنسبة لنا on a organisé الاجتماع العام تاعنا، l'assemblée générale. وكل عام والحمد لله on arrive à si vous voulez faire un projet. Le projet de cette année, juste بعد l'assemblée générale، دشنا فضاء، هو في الحقيقة زوز فضاءات. فضاء كنا عملناه en 2019 avec meuble intérieur، سي محمد عزيز بن سليمان، الحقيقة مشكور جدا جدا جدا، c'est notre partenaire et parmi les partenaires privilégiés de l'IHEC. عملنا فضاء بالنسبة للطلبة باش يلقاو وين نجموا يقعدوا، وين ينجموا يقراوا، وين ينجموا يراجعوا. وفضاء ماهوش classique، c'est un peu le standard européen الحقيقة، واحنا فخورين بهذا. Maintenant, après 2 ans et demi, جا الكوفيد entre temps، بعد عامين ونص قلنا خلينا الفضاء هذايا نزيدوا نحسنوه. قلنا نعملوا الفضاء الثاني، هما زوز قاعات بجنب بعضهم. فضاء on l'a dédié للطلبة في الاجازه، وفضاء خصصناه للطلبة ماجستير ودكتوراه.